السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن موضوع بسيط، موضوع الزغطة. طبعا الزغطة دي بتحصل لنا كلنا، مفيش منها أي مشكلة، ده عرض فقط لا غير وليس مرض. وفي نفس الوقت احنا ما بناخدش ليها أي إجراء لأنها بتروح لوحدها. الزغطة دي لو استمرت أكتر من 48 ساعة يبقى لازم المريض يسارع لمراجعة الطبيب فورا. ليه؟ لأنها بتبقى عرض لأمراض خطيرة ومهمة للإنسان. الزغطة دي هي عبارة عن إيه؟ عبارة عن رد فعل قوي من الحجاب الحاجز، بيحصل له انقباض. لما بيحصل انقباض في خلال أقل من الثانية بيحصل انغلاق للأحبال الصوتية، فبيصدر الصوت اللي هو بتاع الزغطة. الزغطة دي ممكن تيجي مرة أو عدة مرات، أو تيجي بصفة مستمرة في سلسلة متتابعة. وزي ما قلنا ساعات بتستمر فترة أكتر من 48 ساعة، أو ساعات بتقعد أكتر من شهر كمان. طبعا دي حالة مقلقة جدا للمريض، وفي نفس الوقت المريض مش عارف لا يشتغل ولا عارف ينام. طبعا دي مؤثرة جدا عليه وبتجهده نفسيا وعضليا. طبعا زي ما اتفقنا ان ده عرض لامراض في بعض الاحيان بتكون خطيره. الدكتور لما بيكشف على المريض ويسمع التاريخ المرضي بتاع المريض بيقدر يشخص ايه هي سبب الزغطه دهيت. يعني مثلا الزغطه ليها اسباب في المخ، واسباب في الرقبه، واسباب في الصدر، واسباب في البطن. يعني الدكتور بيتتبع المسار بتاع العصب الحائر اللي هو رقم 10 اللي بيطلع من المخ، واللي هو بيمد الحجاب الحاجز عشان يقدر يعرف ايه سبب الزغطة دهيت. من ضمن الاسباب في المخ مثلا اي التهابات في الاغشية السحائية، او جلطات، او ارتفاع في الضغط الدماغي. كل الاسباب دي تؤدي الى ضغوط. اي اسباب في الرقبه من مثلا تورم او تمدد في الغده الدرقيه، او اذا كان موجود في غده لمفاويه موجوده في الرقبه ضغطه على العصب الحائر. كل الاسباب دي كلها تؤدي الى ضغط. ايضا اذا كان في ضغط في العين، او اذا كان في تمدد في الغشاء، تمدد في الاورطه، ايضا ده يؤدي الى زغطه. اذا كان في التهابات في الشعب الهوائيه وممتده للرئه، او التهاب في الغشاء البلوري المغطي للرئه، ده ايضا يؤدي الى زغطه. لو في خراج تحت الحجاب الحاجز مثلا، او خراج في الكبد، او في مشاكل مرضية في الكبد، او في فشل كلوي، كل الاسباب دي تؤدي الى ضغط. اذا كان في ارتجاع في المريء، او اذا كان في فتاء في الحجاب الحاجز، كل الاسباب دي تؤدي الى ضغط. الناس اللي هي مدمنة للكحوليات، او الناس اللي بتشرب مياه غازية بكثرة، او الناس اللي بتاكل اكلات حارة مشطشطة، كل الناس دي معرضة ان يحصل لها زغطة. الناس اللي هي بتتكلم اثناء الاكل فبتبلع هواء بكثرة، معرضين ايضا يجي لهم زغطة. الضحك فترات طويلة بقوة ممكن يؤدي إلى زغطة. الناس اللي هي عندها أورام سواء في الكبد، أو أورام في الرئة، أو كل الحاجات دي كلها تؤدي إلى زغطة. الناس اللي بتاخد مورفين كمسكن أيضا للأورام، ده أيضا معرضين إن هم يحصل لهم زغطة. طيب احنا عرفنا ان اي حاجة تؤثر على الحجاب الحاجز، او تؤثر على العصب اللي بيمد الحجاب الحاجز، ممكن تؤدي الى ضغوطها. طيب هل في وسائل مثلا في البيت سهلة ان احنا نقدر نتبعها عشان نقلل الضغوطة؟ ايوه. مثلا لو احنا حطينا قطعة من الثلج في الفم، دي هتقلل موضوع الضغوطة. او لو احنا اتنفسنا
في كيس هوائي، يعني كيس مغلق نتنفس فيه عشان نزود ثاني أكسيد الكربون. ده بيقلل من موضوع الزغطة. أو لو كتمنا نفسنا، يعني كتمنا النفس، مجرد إن كتم النفس بس هيزود ثاني أكسيد الكربون، وده ممكن يؤدي إلى إن الزغطة تتحسن. طب افرض إن العلاجات المنزلية دي من ضمنها على فكرة معلقة كبيرة من زبدة الفول السوداني. ممكن برضك لو احنا استعملنا معلقة كبيرة من زبدة الفول السوداني ممكن تقلل برضك من الزغط. كل هذه الأشياء بنستعملها في البيت. لكن لو ما استجابتش الزغطة للعلاج، يبقى لازم، وخصوصا أكتر من 48 ساعة، يبقى لازم نسارع بمراجعة الطبيب. طيب إيه هي الأدوية اللي الدكتور بيكتبها؟ في بعض الأدوية اللي الدكاترة بتكتبها تهدئ من الزغطة وتقلل منها. زي إيه مثلا؟ زي الكلور برومازين، ده بيهدي الزغطة وفي نفس الوقت بيقللها خالص خالص. الجابا بنتين، الميتو كلوربراميد، ده برضك بيهدي من الزغطة. في بعض الأحيان بندي باكلوفين كنوع من أنواع باسط عضلات، لأن طبعا بيحصل ألم ووجع في الصدر ونتيجة الزغطة المستمرة. في بعض الأحيان لو شكينا أن يكون الزغطة دي نتيجة ارتجاع مريء أو نتيجة فتاء في الحجاب الحاجز، بندي الأوميبرازول أو مجموعة الأوميبرازول. دي بتحسن جدا من الزغطة. لكن في بعض الأحيان بنضطر نحقن العصب الحائر بمادة معينة على أساس إن هو زي تخدير ليه. أو في بعض الأحيان بنلجأ للجراحة ونعمل نوع من أنواع قطع للعصب الحائر على أساس إن إحنا في بعض الحالات بتبقى الزغطة مزمنة عندهم، والمريض بيحصل له نوع من أنواع الإرهاق العضلي والنفسي لفترات طويلة، ساعات بتقعد أكتر من شهر الزغطة. وبالتالي بنضطر إن هي لو الزغطة ما استجابتش للعلاج بنضطر نعمل نوع من أنواع الاستئصال للعصب الحائر. طبعا أهم شيء في العلاج هو الوقاية، ان احنا ما نكترش من الاكل اللي هو الحار او الشطه، ما نزودش فيه البيبسي والمياه الغازيه. كل هذه الحاجات بتقلل من حدوث الزغطه. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.